ممكن نتناقش انا وياكم ونشوف الى متى راح نظل هيج. شوفوا، وانا دا اقلب بالانستا صدفة لقيت اكثر من 9000 شخص لاغين المتابعة، ولاول مرة صيروا وياي بسبب اني دا انزل سلسلة فيديوهات محرم الحرام. قسم بالله كلش فرحت من شفتهم لاغين المتابعة، لان رب العالمين عوضنا بدالهم بالالاف. اللي اريد اوصله يا اخي، انت تابعت وحبيت مهيمن لان قدم لك رسالة وصلت لقلبك، فانت ليش تتهجم على مهيمن بسبب حبه ومعتقداته؟ مدام انا جاي ابادلك الحب وما جاي اسيء لمعتقداتك، فمو ضروري تتهجم علي. الى متى راح نظل هيج؟ هذا شيعي، هذا سني، ذاك مسيحي. يا اخي مثل ما احبك واحترمك لان انت انسان، انت هم كذلك. انظر للاخرين. اينشتاين يهودي، شنو لازم نتعلم منه وما نحترمه؟ الجواهري ما اسمع شعره لان شيعي، لو بدر شاكر السياب ما اسمع شعره لان سني. خلاص كفوا عن مقاطعة الانسان، قاطعوا الشر اللي بداخلكم. بالنهاية احب اقولكم اني احبكم واحب كل الطوائف، واحترم كل طائفة تحترم عقيدتي وانسانيتي. وانا مهيمن، اصدقائي يسموني محفز. Bye.